سلام حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. وهاد la vidéo تصيبكم متهنين وبصحتكم يا رب العالمين. قبل ما نبداو la vidéo نصلوا كامل على النبي عليه الصلاة والسلام وعلى أصحابه أجمعين. جيتكم وجبتكم فيديو جديد كما كنتوا تشوفوا، مقروط الكوشة، مقروط تاع التمر، مقروط تاع الشرق bien sûr. كما كنتوا تشوفوا درت 3 كيلات تاع دقيق وكيلة تاع إيدام. كما كنتوا تشوفوا bien sûr درت شوية ملح، خلطت الدقيق مع الملح bien sûr، والكيلة 3 كيلات كما راني نقول لكم تاع الدقيق وكيلة تاع الإيدام. درت السمن تاع المرجان وزدت شوية كما نقولوا زيت. كما شفتوني ندخلوا هذاك الإيدام كامل في الدقيق كامل، نفرغوا هذاك le bol تاع الإيدام، ومن بعد تيك ندخلوا هذاك ليدام كامل ليدام في الدقيق bien بيدينا كيما راكم تشوفوا، bien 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 يدخل هذاك ليدام كامل. وش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله راكم كامل بخير. الغيبة هذه تاعي غبت عليكم بزاف، وان شاء الله راكم كامل متهنيين. و راكو bon نهضر ونحبس نقول لكم واش درت دوك. درت شوية ما ملدد كما نقولوا tiède مع المزهر كما نقولوا نص بنص. كما كنتوا تشوفوا درت نص بنص، نص مزهر ونص ما tiède، ونطم به الدقيق تاعي bien sûr كما كنتوا تشوفوا، يعني بالعقل، surtout المبتدئات اللي خافوا، بالعقل بالعقل حتى يتطم لكم الدقيق تاعكم. واللي مداري كما نقولوا يدير هاو يعرف. كما كنتوا تشوفوا طميتو bien حتى نطم لي الدقيق تاعي. درتو كيما نقولوا نهار قبل وخليتو يبات. من المستحسن الحوايج كيما نقولوا هادو، كيما نقولوا الحوايج التقليدية كامل مليح كي تخلوهم، يعني ديروهم هذاك النهار وتخلوهم يبات، كيما نقولوا ديروهم اليوم وتخلوهم يباتوا pour le lendemain، يعني يريحوا، تجيكم الخدمة تاعهم ساهله كيلما. غطيتو papier film وخليتو بجيه يرتاح حتى قال يا ليلي كيما نقولوا الليل كامل. من بعد تشوفوا كيفاش عاود حليتو من دار جديد كيما راكم تشوفوا، عاود حليتو كشغل من الاول خلاص. راكم تشوفوا كيفاش تعاود تحلي الدقيق من الاول، راكم تشوفوا كيفاش راني نخدم فيه. راني نوري لكم لحظة بلحظة، ودرت لكم فيديو كامل تاع المقروط هكا باش كيما نقولوا من الاول للاخر. بزاف كاين عباد اللي قالوا لي، يعني حبيباتي كامل اللي قالوا لي يعني درينا المقروط، ويعني والحق يعني ما كانش عندي مناسبة باش نديرو، هاني درتو والحمد لله صورته لكم. راكم تشوفوا كيفاش عاودت راح نطمو، عاود زدت درت شوية مزهر وراني نعاود نطم فيه. هاكو تشوفوا، ولا تحبوا تخلطوا شوية ما مزهر وشوية ما tiède كيما تحبوا، ولا غير شوية ما مزهر كيما نقولوا ما مزهر برك تعاودوا تطموا به، لاخاطش من بعد يعاود ينضم لكم facilement. هاكو تشوفوا فيه كيفاش راني ندير، يعني الطريقة تاعي، والحمد لله طريقه ناجحة 100% ونجحت لي. يعني تكملوا la vidéo من الاول وتعرفوا كيفاش يعني جاني ما شاء الله. شوفوا كيفاش يعني البوله كيفاه، يعني وريتها لكم، يعني كي ديروها هكذا بين يديكم وما تنحلش، عرفوا باللي الدقيق يعني نجح لكم c'est bon، يعني الوصفة نجحت لكم. وراني يعني نديرها لكم حتى يعني مازال ماني ندير، ماني نخدم فيها، يعني نوري لكم برك كيفاش نجح لي، غير يعني داخل الجفنه راني نوري لكم كيفاش يعني نجح لي وما تحل ما والو. شوفوا كيفاش يعني ما شاء الله، هاكو تشوفوا، يعني قلت لكم من الاول الاخر درت لكم فيديو باش تشوفوه. هاكو تشوفوا كيفاش راني ندير فيه، يعني ما شاء الله. شوفوا كيفاش يعني نجح لي، هاكو تشوفوا، مع انكم تشوفوا درت هاد الدقيق كنزه بصح ما عجبنيش، ماشي هو اللي لا خاطرش جابه لي الزوج تاعي شوية خشين، دقيق شوية خشين. البرجان ما شاء الله درت بسمن المرجان يعني ما شاء الله، بصح دقيق جابه لي شوية خشين، لكن الحمد لله يعني انا نجح لي، ويعني الحمد لله راكم تشوفوا بعينيكم. بصح انتم من المستحسن كي تحبوا تشرو المقروط دقيق moyen. المقروط يعني تاع العسل ولا تاع الكوشة، تاع المقله ولا تاع الكوشة، يعني دقيق moyen، هذا هو اللي يصلح كيما نقولوا في الطياب تاعو، في الخدمة تاعو. دوك بديت نخدم bien sûr تمر، نقيتو الله الله، ودرت له شوية قرفه ودرت له، حليته bien بالزيت، خدمته bien كيما كنتو تشوفوا، وراني نخدم فيه، يعني كنتو تشوفوا لحظة بلحظه. يعني الحمد لله جاني واحد المقروط يشهي تاع الكوشه. نشكر كامل حبيباتي، نشكر كامل اللي سقسوا عليا. ام بسمه يعطيك الصحه، قناة ام بسمه، قناة ابداعات، حرف وابداعات تاني، يعطيك الصحه، ربي يعيشكم. وكامل اللي يسقسوا عليا وحده بوحده باسمها، يعطيكم الصحه. يعني صح غبت عليكم واني رجعت لكم والحمد لله بوصفة يعني مقروط، يعني هذا ما درته في العيد وراكم تشوفوه. والله هذا وين حطيته باش نقول لكم السبب، يعني هاد التشيطين كيما نقولوا تاعي ما قعدتش وتلهيت ومانيش ندير لكم فيديوهات، وهذا من العيد يعني باش حطيته لكم، يعني والحمد لله هاو جاي العيد الكبير وتعملوه. يعني معليش ما درته لكمش في العيد الكبير راح نديره لكم في العيد، plutôt ما درته لكمش في العيد الصغير راح نديره لكم في العيد الكبير. ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا كل عام وانتم بهم متهنيين وبصحتكم يا رب العالمين. شوفوا كيفاش يعني جاني ما شاء الله، والطريقة تاعي كيفاش يعني نخدم المقروط. حبيباتي كيما راني نحكي لكم، يعني سبب غيابي كان وليدي راح يعني يجوز الباك والحمد لله. يعني على بالكم، اكو تعرفوا الباك عنده يعني كيما نقولوا تتشيطني من يعني ملي تبداي السنة حتى تكملي السنه، حتى هادوك ال5 ايام كيما نقولوا من الحد للخميس وانتي شايطه مع وليدك ولا بنتك. لكن الحمد لله كل شيء جاز بخير وعلى خير. ادعوا له برك، ادعوا له، ادعوا له ربي اللهم يكون في قائمة الناجحين، وليدي، وليد خويا، وليدات كل المؤمنين كامل اللي جوزوا هذا العام واحد بواحد. اللهم ادعوا لهم، اللهم امين، قولوا امين، ينجحوا اجمعين. كل اللي عنده وليد ولا بنته راح يجوز، اللهم ينجحهم ربي كامل واحد بواحد، مع وليداتنا يا رب العالمين، قولوا امين يا رب. شوفوا كيفاش جاني، يعني ما شاء الله راكم تشوفوا، يعني تحفة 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 تحفة، يعني ما شاء الله راكم تشوفوا. يعني مع اني نعاود نقول دقيق انا ما عجبنيش، جابهولي شوية حرش، لكن الحمد لله يعني في الخدمة تاعو يعني صلح لي، يعني ما تحل ما والو. راكم تشوفوا يعني لحظة بلحظة، وما حبيتش يعني نقصلكم ولا ندير معاه روتين، ولا حبيت ندير فيديو كامل هكا باش تشوفوا بيا الطريقة تاعو تاع المقروط. ان شاء الله يا ربي تجربوه وتنجحوا فيه، surtout المبتدئات اللي ما يعني هذا وين بداو يعني كيما نقولوا يعملوا الكاطو، يعني بالعقل بالعقل، الواحد ما زادش معلم كامل، تعلمنا بالعقل بالعقل. Bien sûr ديروا له الطابع تاعو تاع المقروط، عنده حتى يعني هذاك اللي تقسموا به، يعني راهم يتباع، يعني كلش راهو يتباع، لكن انا نحب نقسمه بالموس عادي كما كنتو تشوفوا. هاكو تشوفوا يعني لحظة بلحظة، يعني درت لكم بزاف يعني كما نقولوا الطرق حتى باش تشوفوا bien. كتروا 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 التمر، يعني ماهوش غالي التمر، ما تخافوش منه، كتروا. هو المقروط لازم له بزاف تمر، وهو اسمه مقروط الكوشة بالتمر، يعني كما نقولوا، ما تقولوش يعني اللوز هاو غالي، بصح التمر هاو مش غالي، يعني اشروا وكتروا باش يجيكم مليح المقروط تاعكم. وهو لازم له المقروط كما يقول الزوج تاعي، لو كان ما ديريليش بزاف التمر اني ما ناكلوش. وصح يعني المقروط تاع الكوشة لازم له التمر. هو كما نقولوا سيد كما نقولوا الطاولة تاع الشرقيين. لو كان ما يكونش في العراس تاعهم ولا في الوليمات تاعهم ولا كما نقولوا في العياد تاعهم، لازم يكون مقروط تاع الكوشة وهو معسل الله الله كما كنتوا تشوفوا، يعني يجي ما شاء الله. ويحب كما قلت لكم التمر، لازم تكثروا التمر لداخل كما نقولوا ما تشحوش. الواحد كي يعرف كيفاش يقطعو كما كنتوا تشوفوا الطريقة، والواحد يجرب كما نقولوا لي عمره ما دارو يجرب المرة الاولى ما ينجحلوش ومن بعد يولي ينجحلو. كما راكم تشوفوا كيفاش خرج لي يعني التمر، درت له يعني بزيادة، يعني شبعته. هاكو تشوفوا حبيباتي، راكو تشوفوا كيفاش يعني طيبته في الكوشة، شعلوا عليه جاني vraiment doré bien، عسوه bien sûr، ومن بعد تزيدوا ديروا له شوية من الفوق باش يجيكم شوية doré شوية برك، وعسوه تانيت يعني بالخف، غير يولي هكا شوية doré نحوه وعسلوه، ودرت له من الفوق الجلجلان. انا شهيتكم ان شاء الله في الجنة، جاني يعني طري كي الحبق كيما كنتوا تشوفوا، يعني طري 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 ما شاء الله مع هذاك العسل. شهيتكم ان شاء الله في الجنة والتمر لداخل الله الله. زدت درت اخي قلت لكم العيد الصغير، زدت درت يعني مقروط plutôt التشارك المسكر تاني عندي في القناة تاعي يعني الوصفة كاملة تاني جاني ما نشكر لكمش، يعني جاني الطري كي الحبق تاني درته باللوز كما كتشوفوا. شهيتكم في الجنة، وهكا إن شاء الله جربوه في العيد الكبير بالصحة والهنا عليكم، وفي أمان الله.